صباح الفل من مونتريال. الساعة دلوقتي 5:30 الفجر. أنا مش عايز أنام فمعرفش ده جيت لاج بقى ولا إيه، بس أخيرا عملناها، وصلنا كندا. عملت لاندنج امبارح، خلصت الورق بتاعي وكل حاجة. هطلع دلوقتي على الجيم. حاسس ان انا محتاج ان انا اتمرن. موضوع الحلقه بتاع النهارده انا كنت عايز اتكلم فيه، يعني كنت مستني بفارغ الصبر ان انا اخلص الموضوع بتاع الهجره علشان اكلمكم على البروسيس بتاعتي واعمل فيديو كده. واخيرا الموضوع حصل. اخلص تمرين وبعد كده ابدا احكي لكم على الموضوع. بص هوريكم أسوأ حاجة في كندا، يعني من ضمن المساوئ بتاع كندا. ثانية واحدة كده بس. فدي بأمانة من أسوأ الحاجات الموجودة لو أنت بتربي طفل أو كده، اللي هو إيه يعني عينك ما عنديش مشكلة، يعني أنت أوكي ماشي، أنت عندك شواذ وكده وبتديهم حقوقهم، مش لازم تبوش الموضوع أو ترميه في وش الناس، يعني فاهم؟ طيب خليني اقول لكم الاول انا ليه اصلا فكرت في موضوع الهجره من وانا صغير. يعني من ايام تقريبا ما كنت في الثانويه انا كنت شايف نفسي مش مرتاح في البلد اللي انا قاعد فيها. انا ما كنتش قاعد في دوله متحضره يعني، ولا كنت قاعد في مدينه اللي هي كانت كويسه وكده. كنت قاعد في محافظه الشرقيه، وكنت قاعد في مركز اسمه ديار بنجم. فكان المركز ده اصلا يعني تقريبا اوسخ مركز في المحافظه، واوسخ محافظه اساسا على مستوى الجمهوريه. فالمهم المكان اللي انا كنت قاعد فيه كان بشكل ما مش مناسب ليا، ما كنتش مرتاح. من ساعتها من وانا صغير كنت عايز اسافر. فالمهم اول بلد فكرت ان انا اسافر ليها من وانا صغير هي امريكا. ولكن ده الكلام اللي بقوله لاي حد في ثانويه عامه زي حالتي زمان. مفيش داعي خالص ان انت تفكر انت تسافر وانت صغير. انت عشان تسافر لازم يكون معاك شهاده جامعيه علشان تعرف تسافر. مفيش مبرر خالص ان انت تفكر في موضوع السفر، لانك محتاج ان انت تقدم شهاده جامعيه. فالشهاده الجامعيه دي هي الكارت بتاعك اللي هيخليك ان انت تسافر. وكل ما كانت شهادتك كويسه، كانت مثلا هندسه، كانت طب، صيدله، ايا كان، هيبقى فرصتك احسن. فالمهم فضلت اقلب وكده وادور واجيب منح ومش عارف ايه. المشكله ان المنح كانت فلوسها كتيره، فما كنتش هقدر اتحمل الثمن بتاع المنح دي. فلغيت الموضوع شويه ودخلت الجامعه، وفضلت برضو ان انا احاول ادور على منح وكده، بس الموضوع برضو ما كانش مظبوط. المهم اخويا قدم على كندا وسافر كندا. انا ما كانش في دماغي كندا خالص، ولكن لما جيت فكرت قلت طب ليه لا، يعني البلد قريبه تقريبا من امريكا، ما فيش اختلاف. وكمان ساعتها كانت كندا مش كانت زي دلوقتي. كندا كانت الدنيا فيها زمان، كانت ايام 2008 و2009 كان الوضع احسن من كده، احسن من دلوقتي بكتير. يعني خلينا اقعد علشان تسافر كندا، فانت زي ما قلت قبل كده انت محتاج تكون معاك سكيل كويسه. هقول لك سكيل كويسه ليه، ويكون معاك امتحانات لغه. والفلوس مش مهمه قوي، يعني الفلوس في ناس بتبقى فاكره ان الفلوس ان انت لازم يكون معاك فلوس كتير قوي في البنك علشان تسافر كندا او كده. لا، مش مكلف بالشكل اللي انت فاكره. خليني اقول لك انا عملت ايه بالظبط. انا عرفت ان انا محتاج شهادات خبره بمواصفات معينه. الشهادات دي تكون خارجه من كل شركه اشتغلت فيها، يكون عليها توقيع مثلا الاتش ار، موجود عليها التوقيع بتاع المدير بتاعي، موجود عليها المهام الوظيفيه اللي انا بشتغلها في كل وظيفه والراتب بتاعي. فكل شركه كنت بروحها كنت بحط في دماغي ان انا قبل ما اسيبها لازم اخد منها البيانات دي كلها. اشتغلت تقريبا في 8 أو 9 شركات، كلهم جبت منهم شهاده خبره. يعني دي كانت حاجه في دماغي، انا لازم اجيب شهاده خبره من الشركه اللي انا هسيبها. زي ما قلت قبل كده ما تحطش في دماغك برضو ان انت لازم تتخرج وتسافر. لما جيت اتخرجت مثلا عادي سافرت السعوديه، اشتغلت في الجمارك السعوديه شويه، واشتغلت كمان في مصر. اشتغلت في مصر 3 أو 4 سنين وكنت بجمع شهادات خبره. سافرت الخليج وجمعت شهادات خبره، وقدمت وانا في الخليج. ودي الحاجه اللي انا دايما بقولها لما تيجي تقدم على الهجره،
حط الموضوع على جنب، ما تخليش حياتك كلها متوقفه على الموضوع الهجره، ان انت لو ما هاجرتش انت هتموت. لا يعني خلي الموضوع بالنسبه لك يكون عادي. انا همشي عشان انا بريت بصراحه. خلي الموضوع بالنسبه لك يكون يعني عادي، يكون حياتك ماشيه، شغال في الشغلانه بتاعتك، بتجيب فلوس، بتكسب شهادات خبره، والدنيا تكون ماشيه عادي. مش لازم ان انت انا لازم اسافر في خلال سنه، لان الموضوع انت مش ضامنه، الموضوع مش بايدك. قدمت في 2016 دي كانت اول مره اقدم فيها، وجمعت الورق ودفعت الفلوس فالكلام ده كان في جون 2016. وبعد كده قدمت في كيبك. انت عندك في الهجره عموما في تو ستريمز، في كيبك اللي هو نظام دلوقتي موجود اريما، زمان ما كانش في اريما، ففي كيبك وفي الثاني النظام الثاني اللي هو الاكسبريس انتري. فانا قدمت كيبك لان انا كان معايا فرنساوي، وكان الفرنساوي بتاعي كويس، فقلت استغل الموضوع. فدخلت خدت امتحان اسمه تي سي اف كيو او تي سي اف كيبك، جبت فيه بيدو في اللي هو الدو كومبتونس او التو سكيلز. الملف بتاعي كان ماشي، بس ما كانش لسه اتعمل له ايفالويشن. قبل ما يوصل لمرحله الايفالويشن ويتفتح، قالوا ان هم هيقيلوا الحكومه بتاعه كيبك. كان في 18000 ملف، منهم ملف العبد لله المفروض ان هم يتعالجوا كده، وقال لك لا، الملفات دي خلاص اترفضت، وهينزل اجراءات هجره جديده باثر رجعي، يعني هتطبق على الناس اللي قدمت اوريدي. انا كده تقريبا ما عملتش حاجه. رجعوا لي طبعا فلوسي، كان في مش عارف خصموا منها مبلغ تقريبا ورجعوها لي. والمشكله ما كانتش في الفلوس خالص، المشكله ان انا ضيعت وقت. يعني خلاص انا هبدا كده من الصفر، وكان الامتحان بتاع اللغه اكسبايرد، فانا كنت لازم ان انا اخد الامتحان من تاني، وكذلك امتحان الايلتس. فكانت صدمه جامده بصراحه في 2016، وانا بصراحه كنت هيأس، قلت خلاص انا مش مقدم، وانا الموضوع ايه ده على البتاع، وانا الموضوع كده مش مكتوب لي وخلاص. بس اخويا الله يكرمه قال لي لا خليك حاول تاني وبتاع، والموضوع عايز نفس طويل. فقعدت قدمت اكسبريس انتري اللي هو ايلتس، بس بالفرنش برضو ما كانش ظابطه، لان الفرنش بتاعي كان ساعتها معايا تي سي اف كيو، ده ما كانش ينفع الا كيبك بس. فقدمت. الفكره في الاكسبريس انتري ان انت بتجمع بوينتس، انت بتقدم مثلا ان انت معاك وظيفه معينه، معاك شهادات معينه، وبيدولك مثلا هتاخد مثلا 400 بوينتس مثلا، فبيدولك البوينتس بناء على الدرجات بتاعتك، وبتعمل سحبه، في سحبه اسمها سحبه الاكسبريس انتري بتتعمل كل 3 شهور تقريبا، بياخدوا ناس اللي هي جايبه اعلى بوينتس بس. فانت لو جايب نقط في الرينج بتاع السحبه اللي هم عملوها خلاص بتتسحب. فانا ما اتسحبتش لمده سنه لحد ما البروفايل كان اكسبايرد. فساعتها اخويا قال لي طب ما تدخل دلف، خد دلف ده امتحان فرنساوي، دبلومه بتاعت فرنساوي زي الايلتس. فخدت الدلف، جبت بيدو اوفرول، بس طبعا كنت خدت مع مدرس فرنساوي وقدمت. ففي 2022 اتقبلت. فده اللي عايز اقوله، الموضوع عايز نفس طويل، يعني الموضوع مش هيجي من يوم وليله، يعني خد مني وقت ومجهود جامد، واكيد اثر على مذاكرتي الخاصه بالكارير بتاعي. يعني انا كنت شغال اي تي، فالوقت اللي انا كنت ممكن اقعد ان انا اذاكر فيه حاجه خاصه بالاي تي، كنت بقعد اذاكر امتحان فرنساوي، احضر للدلف او ايا كان. فالموضوع ده كان مؤثر عليا. ولكن بالنسبه لنا في كندا كان الهدف كله ان انا مكان يكون فيه احترام للبني ادم، بيعيش عيشه نظيفه، تعليم كويس للاطفال بعدين. دي الفكره. فانا قلت اعمل الفيديو ده. يعني بشوف ناس كتير على التيك توك عايزه تسافر وبيبقى محبطه شويه، وبتبقى ناس مستعجله. اللي انا هقول لك عليه اصبر، حاول انت تجتهد في الكليه، التقدير ده ممكن يجيب لك منحه ان انت تسافر بسرعه. بس فاللي انا عايز اقوله للناس، اتقل، صبر كويس. هاخدكم في جوله كده النهارده ان شاء الله في اولد مونتريال او اولد بورت، جوله اوريكم معالم مونتريال. الفيديوهات الجايه في الشهور الجايه هتبقى في كندا، بس في مناطق مختلفه، هتبقى في ادمنتون، البرتا، او ممكن اروح اماكن ثانيه، ممكن اروح فانكوفر، ممكن اروح بريتش كولومبيا، وكل مقاطعه هروحها ان شاء الله هحاول ان انا اوريكم المعالم بتاعتها. امبارح تقريبا عملت لي اكتر من 20000 خطوه، النهارده اعتقد ان انا هعدي ال 30000 اي ثينك يعني. فخلينا نزود الستبس، لان انا كده هعك في الاكل كمان النهارده. فالموضوع لما بتزود الستبس وكده الموضوع بيظبط معاك، بتلاقي نفسك ما بتزيدش فاتس كتيره. طيب انا مشيت تقريبا من شارع، من قبل شارع كمان قبلها بشويه اللي هو غولا بيل لحد مونغويال، تقريبا كام 45 دقيقه تقريبا، او ممكن ساعه كمان. فاحنا طالعين اهو على مونغويال. جدير بالذكر ان ماونت رويال او مونغويال او ايا كان انت كنت بنطقه ايه، تقريبا من ملايين السنين الحقيقه ليه 3 قواعد، تقريبا من اوائل الاماكن اللي لقوها في مونتريال. طبعا الطبيعه جباره، يعني كميه خضار مش طبيعيه. والحاجه اللي بصراحه اللي انا كنت مفتقدها في دبي مفتقدها في الامارات عموما. فخلينا نتفرج مع بعض على المنظر من فوق. انا لسه ما طلعتش برضو، خلينا في منحدر ابن لذينه، فنحرق لنا النهارده شويه كالوريز محترمه يعني. ممكن ساعتها بقى ايه نضرب ان شاء الله بروتين. تطلع فوق لحد ما توصل في الاخر لاعلى قمه، بتشوف من ساعتها الريفر
او نهر كده وبتشوف مناظر جميله يعني. فانا مستني لحد ما اطلع لاعلى قمه ونشوف. فاحنا ماشيين دلوقتي في التراك ده، معرفش في مكان تاني هطلعه ولا لا، خلينا نشوف اهو. انا المفروض ماشي في التراك ده، بس الموضوع بصراحه حلو جدا يعني. لو انت عايز تيجي تمشي حتى جري او تلعب رياضه او كده، الموضوع حلو قوي بصراحه. تقريبا قربنا نوصل. وي ار اون توب اوف مونتريال. هو ده التوب يا معلم اخيرا. خلاص خلصنا من مون رويال، خلينا بقى نروح ناكل. استني عشان اعدي الطريق. الشارع ده جامد جدا على فكره، حلو قوي. اللي هو الشارع اللي انا هدخله دلوقتي. فدي الحته دي كده اسمها اولد مونتريال، هتلاقي المباني كلها بالشكل ده كده. مونتريال اي صفينا بافيليون ذا اولد بورت اوف مونتريال. هي دي كلوك تاور اللي قلت لكم عليها. كلوك تاور اتعملت تمجيدا للناس اللي هي خسرت في الحرب العالميه الاولى والناس اللي ماتت وكده. وده اسمه سان لورانس ريفر، والبريدج ده اسمه جاك كارتيه بريدج. دي حاجه او يعني معلم حلو. معلم دي من ضمن معالم مونتريال المهمه جدا. منطقة جميلة بصراحة، مريحة للنفس. كان في زي كنب كده ممكن تقعد عليه بس تسند ظهرك، بس للأسف كله متاخد. احنا ممكن نقعد ورا هنا، اقعد اريح ظهري لأن أنا ظهري اتفشخ حرفيا. هنا في كنب هنا ممكن تقعد، بس متاخد لأن هنا الدنيا زحمة. الجو الأيام دي كويس، ففي سيزون، فهتلاقي كل الناس بتيجي تقعد هنا. المنطقة دي كلها في الأولد بورت، منطقة جميلة بصراحة للتمشية وكده. خليني أوريكم المنطقة دي كلها محلات كافي شوبس وبتاع. في شارع هناك بس أنا نسيت أصوره بصراحة. هنا عامل زي شارع تقسيم بالظبط، فكرني في شارع تقسيم بس فاضي بقى، مش زي تقسيم يعني، مش زحمة زي تقسيم كده. بس يا سيدي This is old Montreal. انا رايح على الفندق. انا بصراحه كنت عايز اعمل شويه حاجات تانية، بس هبقى باجي على نفسي جامد يعني. انا تقريبا من 8 الصبح او 9 الصبح بره، ف كده كفايه. من 8 تقريبا الصبح انا ماشي على رجلي، فكفايه. عم بخ هناك هو بيدخن. توكل على الله واطلع الفندق عشان انا لان انا اصلا همشي هاخد لي تقريبا تلت ساعه او 25 دقيقه عشان اوصل الفندق، وانا ناوي ما اركبش، مش هركب لا تاكسي ولا مترو ولا اي حاجه. بص المباني عامله ازاي. طيب انا حبيت ان انا ما اطولش في الفيديو اكتر من كده يعني. ان شاء الله هكمل في رحلتي في كندا في الفيديوهات الجايه. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. حاجه سريعه، لو في اي حد مهتم ان هو يدخل معايا سيشن عشان نناقش، لو حابب ان هو يعمل كارير شيفت، لو كنت بتدرس اي حاجه غير الاي تي او كنت شغال في اي حاجه غير الاي تي وعايز تعمل كارير شيفت او ان انت تحول لمجال تاني اللي هو الاي تي، وكنت محتار مش قادر تحدد هتدخل في اي مجال، فانا بعمل سيشن مدتها نص ساعة وممكن تطول عن كده. لو انت حابب حط اللينك بتاع حجز الميتنج او السيشن تحت في الديسكريبشن. لو في اي حد مهتم ممكن يحجز
من الميتنج ده. طبعا بنتكلم في كل حاجه، بنتكلم عن مؤهلاتك، بنتكلم عن دراستك الحاليه او شغلك الحالي، وبنحاول ان احنا نوصل لاقرب مجال ممكن ان انت تبقى كويس فيه وفي نفس الوقت تعرف تجيب منه فلوس كويسه. لو في اي حد برضو عنده اي اسئله عن الهجره او عايز يعرف بالتفصيل اللي ممكن يعمله عشان خاطر موضوع كندا، تحديدا موضوع كندا عشان ده اكتر حاجه انا عندي خبره فيها، ممكن برضو يحجز السيشن. كذلك لو في اي حد عنده اي سؤال خاص بالعلاقات، مثلا لو كنت مرتبط او حاجه، بما ان انا ليا خبره في الموضوع ده، في حد كان دخل معايا يعني هو اللي اداني فكره اصلا ان انا ممكن افتح مجال ان احنا نتكلم في حاجه زي كده. ده ريفيو بتاعه كانت سيشن مفيده ليه جدا. فلو في اي حد حابب حاجه زي كده. وحاجه تانية، لو انت عندك امل ان انت تحقق اي حاجه، ارجوك ما تيأسش. مفيش معنى الحياه لو انت ما بتسعاش ورا هدف. زي ما قلنا احنا مش هنقدر نعيش من غير اللي هو الجول سترايفنج ميكانيزم، او ان احنا نمشي ورا هدف نحاول نحققه. فارجوك خليك ماشي ورا هدفك ولا محاله هتوصل. لو ما وصلتش بالظبط الحاجه اللي انت عايزها، هتوصل لحاجه ترضيك، وربنا ما بيضيعش تعب حد. اشوفكم ان شاء الله في الحلقه الجايه. كان معكم احمد الحديدي. السلام عليكم.